بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النجاح كلمة كلنا بنجري وراها، لكن الحقيقة أغلب الناس بتشوف النجاح من بره بس. يشوفوا الشخص الناجح ويقولوا أكيد عنده حظ أو أكيد حياته كانت سهلة، لكن محدش بيشوف اللي حصل في الكواليس. الليالي اللي نام فيها وهو قلقان، الأيام اللي حس فيها إنه عايز يستسلم، المرات اللي فشل فيها وقام تاني. أول سر من أسرار النجاح اللي محدش بيقولك عليه: النجاح بيبدأ من جواكي قبل ما يظهر في حياتك. يعني إيه؟ يعني قبل ما حياتك تتغير لازم طريقة تفكيرك تتغير. ما ينفعش تفضلي تفكري بنفس الطريقة القديمة وتستني نتائج جديدة. لو كل يوم بتقولي لنفسك أنا مش هقدر، أنا متأخرة، مش عارفة أبدأ، عقلك هيصدق وهيتصرف على الأساس ده. الناجحين عندهم عادة مهمة جدا، بيتكلموا مع نفسهم بطريقة مختلفة. بدل أنا فاشلة بيقولوا أنا لسه بتعلم، بدل مش عارفة يقولوا هعرف مع الوقت، بدل الوقت فات يقولوا لسه عندي فرصة أبدأ النهاردة. تاني سر: النجاح محتاج صبر طويل جدا. احنا بقينا عايزين كل حاجة بسرعة، عايزين نبدأ النهاردة وننجح بكرة، لكن الحقيقة ان النجاح زي الزرع، بتحط البذرة وتسقيها كل يوم ومش بتشوفي حاجة لفترة، لكن تحت التراب فيه جذور بتتكون. يمكن تعبك دلوقتي مش ظاهر، يمكن مجهودك محدش شايفه، لكن ده مش معناه انه ضايع. كل خطوة صغيرة بتعمليها النهاردة بتبني نجاحك بكرة. وتالت سر مهم جدا: مش لازم تكوني جاهزة، علشان ناس كتير بتضيع سنين وهي مستنية الوقت المناسب، الظروف المناسبة، الحالة النفسية المناسبة، لكن الحقيقة الوقت المثالي عمره ما بيجي. ابدأي وانت خايفة، ابدأي وانت مش واثقة، ابدأي حتى لو بخطوة صغيرة جدا، لأن النجاح مش بيجي للناس اللي مستنية، النجاح بيروح للناس اللي بدأت حتى وهي مرتبكة. الناس الناجحة مش عندها وقت أكتر منك، هي بس بتعرف تستخدم وقتها بشكل مختلف. كلنا عندنا نفس 24 ساعة، لكن في ناس آخر اليوم تحس إنها عملت حاجة، وفي ناس تلاقي اليوم ضاع منها ومش عارفة راح فين. ليه؟ لأن النجاح مش بيعتمد على قد إيه عندك وقت، لكن بيعتمد على قد إيه عندك وضوح. يعني إيه وضوح؟ يعني لما تصحي الصبح تكوني عارفة أنا النهاردة محتاجة أعمل إيه بالظبط، مش قائمة طويلة تخوفك ولا ضغط يخليكي تهربي للموبايل أو التسويف، لكن هدف صغير وواضح. ممكن يكون هخلص مهمة واحدة، هقرأ 5 صفحات، هرتب ركن صغير، هقعد 10 دقايق مع نفسي أفكر. الناس الناجحة بتكسب من الاستمرار مش من الحماس. الحماس بيجي ويروح، لكن العادة هي اللي بتبني النجاح. سر كمان محدش بيقولهولك: ابعدي عن المقارنة. لما تبصي على نجاح غيرك افتكري انك شايفة النتيجة لكن مش شايفة الرحلة. ممكن الشخص ده تعب سنين وانت لسه في اول الطريق، فما تظلميش نفسك، قارني نفسك بنفسك. انا النهاردة احسن من امبارح حتى لو 1%، يبقى انت ماشية صح. واهم حاجة اختاري الناس تشجعك او على الاقل ما تحبطكيش. النجاح بيحتاج بيئة تساعدك، حتى لو البيئة دي مجرد صوت داخلي بيقولك كملي انت. في سبب كبير جدا بيخلي ناس كتير تبدأ لكن قليل اللي بيكمل. السبب ده هو الخوف من الفشل. الخوف ده بيجي في صور كتير: طب لو بدأت وما نجحتش، طب لو الناس انتقدتني، طب لو تعبت وفي الآخر ما وصلتش. لكن السر اللي محدش بيقولهولك هو الفشل مش عكس النجاح، الفشل جزء من النجاح. كل شخص ناجح قابلته في حياته لحظات وقع فيها، ناس رفضته، أيام حس فيها إنه مش قادر، خطط وما نجحش، لكن الفرق إنه معتبرش ده نهاية الطريق، اعتبره درس. كل مرة حاجة ما تمشيش زي ما كنت عايزة اسألي نفسك ايه اللي اتعلمته، مش انا ليه فشلت. الناجحين ما بيقولوش انا وقعت، بيقولوا انا اتعلمت حاجة جديدة. وسر مهم جدا: مش كل الناس هتفهم طريقك، هيقولولك ليه التعب ده، استريحي، انت بتكبري الموضوع. واحيانا ممكن اقرب الناس ما يشجعوكي لانهم مش شايفين اللي جواكي،
لكن طول ما انت مؤمنة بالهدف اللي جواكي كملي. مش لازم كل الناس تصدقك، المهم انت تصدقي نفسك. وبرضه ما تستنيش الدافع كل يوم، في ايام هتصحي فيها مش عندك نفس لأي حاجة، وده طبيعي. في الأيام دي اعتمدي على الانضباط مش المزاج. اعملي الحاجة حتى لو بنسبة بسيطة، لأن الاستمرار البسيط أقوى من الحماس المؤقت. افتكري دايما كل خطوة صغيرة، كل محاولة، كل مرة بتقومي بعد تعب، ده جزء من القصة اللي هتحكيها لنفسك بعدين وتفتخري بيها. الكلام عن النجاح جميل، لكن السؤال الحقيقي هو امشي ازاي وابدأ منين واعمل ايه كل يوم؟ علشان كده خليني اقولك خطوات بسيطة وواضحة، لو مشيتي عليها واحدة واحدة هتحسي فعلا ان حياتك بتتغير. اول خطوة، اكتبي هدفك بوضوح، مش تقولي عايزة انجح، لان النجاح كلمة كبيرة. اسألي نفسك انجح في ايه؟ في بيتي، في تربية اولادي، في علاقتي بربنا، في نفسي وشخصيتي، في شغل او مشروع. لما الهدف يكون واضح الطريق بيبان. مثال، بدل ما تقولي عايزة انظم حياتي قولي هصحى الساعة 7 كل يوم واعمل خطة ليومي. بدل عايزة اقرب من ربنا قولي هقرأ صفحتين قرآن بعد كل صلاة. تاني خطوة، ابدأي صغير لكن استمري. اكبر غلط انك تتحمسي وتحملي نفسك فوق طاقتها، تعملي جدول كبير وبعد يومين تسيبيه. ابدأي بحاجة بسيطة جدا لكن تقدري تكملي عليها. 10 دقايق قراءة، 5 دقايق ترتيب، دعوة صادقة كل يوم، مشي بسيط. اي حاجة صغيرة مع الوقت هتكبر. تالت خطوة، اعملي روتين ثابت. النجاح مش قرار مرة واحدة، النجاح عادة. يعني خدي حاجات صغيرة وكرريها كل يوم لحد ما تبقي جزء منك. مثلا اول ما تصحي احمدي ربنا وخدي نفس هادي. اكتبي 3 حاجات لازم تتعمل النهاردة. خصصي وقت لأولادك، خصصي وقت لنفسك حتى لو ربع ساعة. رابع خطوة، ابعدي عن اللي يسرق وقتك. اسألي نفسك بصدق، ايه اكتر حاجة بتضيع يومي؟ موبايل، مقارنة نفسي بالناس، تسويف، كلام كتير، تفكير زيادة. مش لازم تمنعيه تماما لكن حطي له حدود. 5 خطوة، سامحي نفسك لو تعطلتي، مش كل يوم هيكون مثالي. هتيجي ايام هتتعبي، هتكسلي، ترجعي خطوة. ده مش معناه انك فشلتي، ده معناه انك انسانة. النجاح مش انك ما تقعيش، النجاح انك كل مرة تقومي اسرع. كل يوم جديد هو فرصة جديدة. امشي خطوة خطوة وما تبصيش للمسافة كلها، بص للخطوة اللي تحت رجلك دلوقتي. بعد كل اللي اتكلمنا عنه، يمكن اهم سر من اسرار النجاح اللي محدش بيقوله بوضوح هو ده: النجاح الحقيقي مش انك توصلي، النجاح الحقيقي انك تبقي فخورة بنفسك وانتي في الطريق. كتير مننا فاكر ان النجاح هو لحظة معينة، لما اخس، لما انظم حياتي، لما انجح في هدفي، لما ابقى احسن ام او احسن زوجة او احسن نسخة من نفسي. لكن الحقيقة لو فضلتي مستنية توصلي علشان تحسي بالرضا هتتعبي جدا. لازم تتعلمي تفرحي بخطواتك الصغيرة، لما تتحكمي في اعصابك مرة بعد ما كنت بتتعصبي، لما تلتزمي بحاجة يومين بدل يوم، لما تقولي بعد ما وقعتي بدل ما تستسلمي. دي كلها نجاحات ومهمة جدا. كمان لازم تعرفي ان النجاح مش سباق مع حد، مش لازم تكوني زي حد ولا توصلي في نفس الوقت اللي غيرك وصل فيه. لكل واحدة فينا طريقها وسرعتها وظروفها. المهم انك ما توقفيش، حتى لو اليوم كان صعب، حتى لو حسيتي انك رجعتي لورا، حتى لو محدش شاف تعبك، ربنا شايف وانتي شايفة، وده كفاية علشان تكملي. خلي عندك نية، انا بسعى وربنا هيبارك في السعي. ابدأي من مكانك المتاح عندك وبالقدرة اللي عندك دلوقتي. ما تستنيش نفسك تبقي كاملة، ابدأي وانتي لسه بتتعلمي. وفي النهاية افتكري دايما النجاح مش باب بيتفتح مرة واحدة، النجاح طريق بيتبني كل يوم بخطوة صغيرة. ولو حسيتي ان الكلام لمس قلبك شاركيه مع اي حد محتاج يسمعه، واشتركي في القناة علشان نكمل الرحلة دي سوا، رحلة التغيير للأفضل خطوة بخطوة. وإلى اللقاء، إلى فيديو جديد إن شاء الله، مع ألف سلامة.